السلام عليكم يا احلى مشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا في صحة جيدة نتوما وحبابكم والعائلات ديالكم. وكما كتعرفوا نهار جديد، فيديو جديد من قناة الأخوات فاطمة ومليكة. بحال العادة شد لكم مناظر ديالنا زوينة. بعض الأصوات ديالها اللي فيها بالمشية، بالعصافير، بالمناظر الزوينة. الطيارة ديالها طبعا حتى هي كنسمع الصوت ديالها، ما كتبانش شي حاجة جاية، وكان هذه ماشية في حالها، هذه كطالع البحر. السلام عليكم يا ولادي، الله يوصلكم على خير. الديار الاوروبية هذه المشاهدين ديالنا ماشية، هذه ماشي ماجا. الله يديهم على خير والله يدوز لهم ايامات مزيانه ان شاء الله يا ربي، ويصبرهم على ديك الغربة وعلى حبابهم اللي فرقوهم. ماشي سهل عليهم، ولكن كما كنقولوا طرف الخبز ماشي سهل. حنا خلينا غير مع هاد الطبيعة ديالنا هادي وهاد المناظر الزوينة. نصور وهو كيتقلب الريح. كما كنقول لكم دائما حنايا ملي كتكون الصورة زوينة كتكون غنية عن اي تعليق. المحرقات ديالنا ها هما هنايا كيبانوا لي من هنا، هما تاني راهم ناجحين. وناس المنطقة ديالنا تحية ليهم، الله يكثر من امثالهم، الله يحفظهم. مساكن حتى هما كيدعمونا، كيشجعونا، كيساندونا. شكرا لكم بزاف، وتحية للجيران ديالنا في اي بلاصة سكننا فيها، لا فاش كنا في المدينة كارين تما ولا الجيران ديالنا ديال البلاد، تحية ليهم كاملين وكاع الناس اللي كيعرفونا وحتى اللي ما كيعرفوناش، مرحبا بهم معنا في القناة ديالنا. كنشكرهم بزاف، كنقول لهم مرحبا بكم في قناة الأخوات فاطمة ومليكة. المشاهدين ديالنا، كنتم لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو يا احلى متتبعين. كيف كتشوفوا اليوم عملنا لكم هذا الفيديو، رحنا عملنا غير الطبيعة والمناظر وصافي والهضره وصافي. ايوا كيف فاطمة اليوم ما كاينش شي جديد، شي بقوله، شي والو البقوله؟ سردين في الكانون، والو؟ والو، اليوم ما كاين حتى حاجه. انا جيت من الخدمة كيف كتعرفوا المشاهدين ديالنا العزاز، وخملت وجمعت ونظفت الدنيا. ايوا كيفاش غنقول لكم، دابا غدا ان شاء الله يا ربي عادي نسافر الى كتاب باذن الله سبحانه وتعالى، غادي نسافروا. ايوا غادي نمشيو للجبل ديالنا. دابا حنا في الجبل ديالنا، ديك الساعة نمشيو للجبل ديالنا حنا فين خلقنا وفين كبرنا وفين تربينا، وتشوفوا معنا ثاني المناطق ديالنا وتشوفوا الدنيا وتشوفوا الدار ديالنا وتشوفوا كلشي. ديك الساعة تشوفونا شنو عاد نعملوا تما الجديد، فهمتي؟ دابا واخا ما نكونوش عملنا لكم اليوم الجديد، المهم حنا خبرناكم. ايوا فاطمة تما كي غنديروا في ما كاينش تمايا كي غنديروا؟ المهم الا غيبنا عليهم يسمحوا لينا. عندنا العائلة ديالنا تما، حتى هما يا عندهم القهوة وداك الشيء، القهوة لتحت وما ساكنين الفوق. الى كتاب ان شاء الله باذن الله دابا نمشيو نزوروهم تما نمونطي. اصلا دابا خصنا ضروري نمشيو عندهم، فهمتي؟ دابا نمشي تمايا ان شاء الله يا ربي، ونمشي نزور بنت لوسي. ايوا ان شاء الله يا ربي، وإلا كتاب وكنا صورنا تما ولا شي حاجة، صورنا شي حاجة تما نمونطيو، فهمتي؟ فاطمة تما كاين الجديد بعدا في البليده؟ الويفي تما دالع راسو، كلشي عنده تقريبا، كلشي عنده. اللي عنده اللي صغير اللي كيشد غير شوية، واللي عنده الاخر ديال اللي عنده القهوة مثلا راه كيدير الويفي الكبير باش كي تقدر تمونطي وداكشي. هذاك اللي كاين المشاهدين. فاطمة دابا موجده راسك للسفريه ولا؟ اييه، انا جيت صبنت شوية د الحوايج، نشرتهم غير هذاك الشيء طبرها فين المايه، ما بغيتش نعلقهم هنا، ما بغاوش الشمس مشات بحالها. ايوا يا الحبايب ديالنا كيف كنقول لكم، وها حنايا دابا جمعت الدويره ديالي وخملتها وجبت بيت النعاس ديالي خملته تا هو باش منين نمشي خلاه نقيقي. وعندك العطلة بحال قد المدرسة يا فاطمة؟ انا كنقرا، باقا كنقرا. ديما كنقول للمشاهدين ديالنا واخا انا خرجت من المدرسة يوم الخامس، كنكمل دابا الدراسة ديالي في اخر ايامي. ايوا ماشي مشكل. الناس اللي ما عجبهمش يقراو ويجتهدوا في الاول غيبقاو يقراو في الاخر. هاني شاني غيقراو في الاخر ايامهم. عليها دابا انا باقا كنقرا الحمد لله والشكر لله وحمد الله شكراه على هذه الخدمة ديالي المتواضعة. ايوا دابا انا نقرا لكم تمايا، دابا كنقرا مني غننجح زعما، هي مني غنمشي بحالي دابا الحمد لله غنكون نجحت. والله يدينا عند الله ويكون راضي علينا، هذا هو المهم. دابا ملي كنشبروا كلشي غيمشي عند الله غير. ملي كنشبر العطلة بحال الا زعما باقا صغيرة، كنشبر العطلة ديك الساعة فرحانة. غدا تشبر النتيجة فاطمة؟ لا النتيجة، انا النتيجة كشاده هي هذيك النتيجة. النتيجة هما ملي كنخرج ديك بين العطلة والعطله الامور كتجوز بسلام، ما يوقع لهم والو. وهي الله يدوز لك كلشي بسلام. كتجوز كلشي بسلام. حتى على قد النتيجة الله يجعل ربي يسهل عليهم ويفرحهم ويفرحوا والديهم يا ربي. الله يفرح كل مسلم اللي كيقرا ولا اللي خدام ولا اللي في قلبه شي حاجة، الله يلحقوا بها وليداتي. راكم عزازين علينا وليداتي في المدرسة كاملين، هذوك وليداتي عيطوا لي خالتو خالتو خالتو، حتى هما كنعيطوا وليداتي وليداتي. ايوا كنفرح بهم كنبوسهم، دائما هما عزازين عليا وانا كثار عزازين عليا بزاف هما، وانا عزيزه عليهم حتى هما. تحية ليهم والامهات ديالهم. اي تحية للامهات ديالهم حتى هما كيتفرجوا، والاساتذه اللي كيقروهم. الى تحية لهم، كنقول لهم تحية للاساتذه والاطر التربوية فين ما كانوا، راهم زعما التعليم ماشي سهل، راه الانسان كيكون كيبذل واحد المجهود كبير كبير بزاف، لان تعرف دابا التلاميذ غيطلعوا مثلا التحضيري راه ما عارفين والو، السادس ما عارفين والو، طلعوا الثاني. ايوا كيبداو معاها بشوية بشوية، خص يكون عندك واحد التسع الخاطر راه يكون كبير بزاف. الا ما كانش عندك تسع الخاطر ما تقدرش تقري ولا تقابل شي عايل ولا شي تلامذ كاع. الله يحسن عوانكم قابلينهم، الله يخرج السلكه ديالكم على خير. امين امين. الا كان خاطرك ضيق ما تقدرش هذه تضبطم. ايوا هما الله يهديهم تبارك الله، راه حتى هما تبارك الله العوال اليوم راه حركيين ما شاء الله عليهم، ربي يخليهم الامهات ديالنا والاباء ديالهم الامهات ديالهم، والله يحفظهم وينجيهم من كل افات يا سيدي ربي الحبيب العالي. اللي عنده شي الله يخلل، وعنده شي عزيز ديالو الله يخلل، وما كان وليداتو ولا خوتو ولا يماه ولا باه ولا عائلته كاملة، ربي يخليكم بعضياتكم اوليداتي العزاز. ايوا ما نساوش خالتكم فاطمة، ما ديروا حتى شي حاجة راه ما خسروا والو. ال abonner. كنشوف ال abonné شي واحد راها من سحب كيمشيو زعما يعملوا ال abonné ويعاودوه مثلا مرة اخرى، هما كيحيدوا كيمسحوا. فهمتش انا علاش كينقص، والله ما فهمت علاش. ملي كيعاودوه انا عارفه باش شي واحد كيأكدوا عليه. هاي ملي كنقول انا ال abonné هما كيمشيو ياكدوا عليه كيمسحوا. غير الاشارة بعدا راه كيدير غير مرة واحده، ربما يكونوا كيديروه كل فيديو. لا، ها اللي عامل ال abonné خليه تما ما يأديه ما شي حاجة صافي، باش كيجي على واحد اخر كيزيد حتى هو كيزيد. اما الا بقيتي اللي عنده ال abonné تما عاوتاني كيعاودوا يعملوه كيتمسح. ايوا غير كنفهمكم صافي وليداتي، ما راه كلشي فاهم الحمد لله والشكر لله. وتحية المغاربة ديالنا فيما كانوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن والدول العربية الدول فاطمه. العربية كامله، وتحية للعائلة ديالنا المحترمة فيما كانت وفيما ارتحلت. ايوا كنقول لكم شكرا شكرا كيتبعونا، والاصدقاء ديالنا تا هما في المدرسة كلشي الاساسي. تحية لهم كاملين، الله يخليهم وليداتهم اعز ما عندهم، الله ينجحهم والله يكون منهم الزرع والزريعه يا وليداتي. اللي التحق بنا في القناة ديالنا قناة الاخوات فاطمة ومليكه ما ينساناش من زر الاشتراك، الله يجازيكم بالف خير فضلا وليس امرا. هادشي اللي كاين، ولا ما حطينا شي ما لحنا شي فيديو شي نهار، حنا قلنا لكم دابا حنا غنكونوا مسافرين ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي كاين، كلشي غادي نشاركوه معكم، اي جديد غادي يوصلكم من بعيد من كل بعيد، يوصلكم الجديد من كل بعيد. ثم abonner abonner like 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 commentaire commentaire commentaire، او تفرجوا في الفيديو حتى الاخر. هادشي اللي كاين. بالسلامة والى اللقاء. هادشي اللي كاين، مع السلامة حبايب ديالنا.